الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين، الحمد لله الذي أعاننا فصمنا ورزقنا فأفطرنا، اللهم لك صمنا وعلى رزقك أفطرنا، سبحانك وحمدك اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ذهب الظماء وفلت الغروب وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لنا. اللهم يا عظيم اغفر الذنب العظيم، فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا أنت يا عظيم. اللهم اجعل ذنبنا ذنبا مغفورا، سعينا سعيا مشكورا، حظنا حظا مغفورا، وعملنا عملا مبرورا، وارزقنا نظرة وسرورا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.